عامله ايه النهارده؟ كشري بقناصه. انت عايز حبه بكام؟ عايز حبه بكام؟ اي حاجه. اي حاجه 5 جنيه يعني. هو كيلو بكام الوقت الطبق ده؟ شو يا جماعه؟ حاجه ب 30 باين. 30. شوفوا بقى يا جماعه كمان، شوفي هنا الصلصه كمان. هنا بقى شايفين بقى يا جماعه بقرمش بقى البصل ازاي اهو. حط بقى كده، ده بقى زبيب ومكسرات. دلوقتي هنسمع لما نشبع. دوت بقى ايه حاجه كده. انتوا عايزين تجربوها خير وبركه، مش عايزين خلاص. بس ايه ده طبق كشري بقى. ده بقى على جنب. شايفين بقى الجنب مع بقى المخلل اللي معاه ده حته تانية. بس هغرفه اهو. عايزين تجربوه في الزبيب حلو، مش عايزين خلاص. بس هي ده اختياري وبيطلع حلو. انا جربته مره وطلع حلو. يلا شوفوا انتوا عايزين تقولوا ايه قولوه. يلا اشوفكم على خير. باي باي.